مستمرين معكم في صباحك بلد متابعينا الكرام، فيما يتعلق في الموضوع اللي طرحنا يعني قبل دقائق مع ست عروب جملة حول الحب بعد الزواج وقبله، يعني هناك مشاركة عبر الخط الهاتفي حول هذا الموضوع. صباح الخير. سمارة، يسعد صباحك. صباح الفل. بدي احكي انا عن موضوع الحب قبل الزواج وبعد الزواج، وعن موضوع الحب بشكل عام. طب حابة تعرفنا بحضرتك ولا لا؟ كيف؟ حابة تعرفنا بحضرتك ولا مواطن؟ أكيد. تفضل. أكيد أكيد. طبعا بحكي معك محمد لحلوح أو المهندس محمد لحلوح. طبعا أنا بدي أحكي نقطة كثير مهمة. أنت في يوم من الأيام كتبتي عني وكتبتي إني أو لقبتيني بلقب اسمه مهندس الفرح، تمام؟ فهذا اللقب صار الناس يذكروني فيه في كل مكان. طبعا أنا بدي أوضح شغلة كثير مهمة، إنه بدي أقول لك إنه إذا تسمحي لي إني أهندس فرحي وعرسي معك. أنا بحبك وبحترمك وبقدرك ورافع راسي فيكي قدام كل الناس. أنا بدي إياكي على سنة الله ورسوله، وبدي أشهد كل اللي سامعيننا وأشهد ربي إنه أنا بحبك وبدي إياكي على سنة الله ورسوله. سمارة معاي؟ كلهم حسوا علي في حب بعيني، بدي كل الناس تقول اللي بحبها هيدي هي. أنا بطلع على الإذاعة وأحكي عنك شي ساعة، خبر قصتنا للناس حقيقة مش إشاعة، ولصرخ على الميكروفون حبك والله بحبك ويسمعني 100 مليون. طب احكي موافقة ولا لا؟ موافقة. حبك والله بحبك ويسمعني 100 مليون، أنا والله طالب قربك ويسمعني 100 مليون، أنا والله طالب قربك. مستمعينا، يعني بهاي الفرحة اسمحوا لنا أن احنا نبارك لزميلتنا الرائعة بنت إذاعة صوت النجاح تمارا حبايبي، والفرحة يعني عن جد مش واسعتنا بهالمفاجأة اللي كتير حلوة من السيد محمد اللحلوح. احنا بنبارك لهم أحلى عرسان، ألف ألف مبروك، مفاجأة جدا جميلة، واحنا بنتمنى لكم حياة سعيدة يا ربي، الرفاه والبنين. ما بعرف إذا بتحب تحكي كلمة سيد محمد قبل ما ننهي هذا اللقاء. أول شيء الله يبارك فيكم، وشكرا للجميع، وشكرا لإذاعة صوت النجاح على التعاون هذا. طبعا أنا مش عارف شو أحكي، بدي أحكي بس شغلة واحدة، إنه أنا بحب هاي الصبية وبدي إياها على سنة الله ورسوله، والله يخلي لي إياها هلأ وبعدين وطول العمر، وإن شاء الله الله يقدرني وإني أسعدها وأحطها بعيوني. وبدي أحكي شغلة واحدة، عادة أنا بعمل هذا الإشي بكون صاحب الفكرة وبكون الضحية شخص تاني، بس هلأ شعرت في حجم التوتر لما يكون هو الشخص إنه يكون هو صاحب، بالضبط، صاحب المفاجأة. تمارا بتحبي تحكي شيء؟ أكيد طبعا مش قادرة. أنا مش عارفة إيش بدي أحكي. مبسوطة. شكرا على التخطيط اللي يعني أنا لهلا مش مستوعبة نهائيا، إنه مش قادرة أحكي مش رح تنسي هذا proposal للزواج، مش رح تنسيه طول عمرك. وعن جد يعني احنا بنشكر محمد انه على هاي الخطوة اللي ابدا ابدا ما رح تنسيها، ولا حتى اي حدا بطاقم اذاعة النجاح. واحنا بنحكي دائما للحب ان شاء الله انه يستمر ويكون هيك نهايته تتويج بالزواج. والف مبروك لكم، احلى عروسين. الله يسعدك. الله يبارك فيك، شكرا. طيب مستمعينا، بهيك احنا بننهي هالفرحه ونتمنى لكم نهاية اسبوع سعيدة وموفقه للجميع، والى اللقاء.